بسم الله الرحمن الرحيم. من التسجيل تاع هذا الفيديو بناء على الطلب نتاع واحد الطالب من المغرب بغى يواصل الدراسة نتاعو في بلجيكا وخاصة بالجامعة نتاع l'ULB l'Université Libre de Bruxelles. المهم مسألة مهمة هو خصك دير ليكيفالونس. راه كاين واحد الفيديو آخر اللي مسجل فيه ليكيفالونس الطريقة باش دير ليكيفالونس. الفيديو طويل، الفيديو نتاع ليكيفالونس فيه تقريبا 30 دقيقة وراه فيه الشرح بطريقة مملة. بالنسبه الا كنت كتفرج ليه في يوتيوب يمكن لك تزيد في لا فيتاس دير لا ليكتور، مثلا دير 1.25 ولا 1.5 ولا حتى 2 فوا بلي رابيد. دونك غادي نشوفوا الطريقه نتاع الانسكريبسيون في اليو ال بي، الشرح الممل كذلك. المهم طابي انسكريبسيون سور اليو ال بي، تمشي ديريكتومون سيرفيس دي انسكريبسيون اليو ال بي، كنجيو نقراو مباشره في السيرفيس عندهم لي زادميسيون. بالنسبه واحد الملاحظه، باشوليي في بلجيكا هي تقريبا لا ليسونس في المغرب، يعني السيكل بروميي سيكل، يعني من بعد ملي كدير الباك وكتمشي للجامعه كتقرا العام الاول في الجامعه، العام الثاني ثم العام الثالث وكتكون عندك لا ليسونس، يعني الا بغينا نسميوها L1 L2 L3 اللي هي لا ليسونس. في بلجيكا كتسمى باشوليي وكتسمى باك BA1 BA2 BA3، يعني باك 1 باك 2 باك 3 اللي هي لا ليسونس. يعني باشوليي يعني عنده لا ليسونس ماشي عنده البكالوريا كما حنا عندنا في المغرب. هذه النقطة الأولى. من بعد كاين الماستر وكاين غيرها. المهم بالنسبة للطالب اللي بغى يسجل في بلجيكا السنة الأولى في الجامعة في اليو ال بي، هنا لاني اكاديميك لادميسيون كلوتور. المهم هذه بالنسبه لهذا العام راه صافي سدو. بالنسبه للعام الجاي ouverture des admissions le 15 février 2019 pour les étudiants hors Union européenne. بالنسبه للطلبه اللي جايين من بلاد من غير البلدان اللي ينتميو للاتحاد الاوروبي، المهم لي زادميسيون كيبداو، القبول كيبدا نتاع الطلبه كيبدا من 15 فيفري 2019. ندخلوا ليها ونشوفوا. هنا عندنا امتى متى وكيف وكيفية مهم إدخال الطلب ملف. Information concernant les candidatures pour l'année académique 2018-2019. Il n'est pas, attention, il n'est pas autorisé d'introduire plus d'une demande de candidature en ligne pour une année académique. ما تدخلش اكثر من طلب بالنسبه لواحد السنه اكاديميه. دايرين هنا تحديد امتى quand introduire le dossier de candidature. بالنسبه للدوسي de candidature à une première année de bachelier. هذا بالنسبه للناس les étudiants ressortissants d'un pays de l'Union اللي داخلين في الاتحاد الاوروبي عندهم هذه المده. بالنسبه للدوسي دو كانديداتور à une année ou un programme au-delà de la première année، باش هذه من غير السنه الاولى. بالنسبه اللي بغى يجي من المغرب étudiant non ressortissant d'un pays membre de l'Union européenne، هذا عندك يمكن لك تدخل الدوسي نتاعك كون انترودوير سون دوسي دو كانديداتور من فيفري 2019 حتى افريل 2019. attention date et conditions d'accès différentes pour certains masters. هذا ماستر وحاجه اخرى ما يهمناش. المهم النقطه الاولى هنايا هي فيفري 2019 حتى افريل 2019. هنا بلوز انفورماسيون كونسيرنون لي كريتير داسيميلاسيون، هذه مساله اخرى هذه تخص بالنسبه للاجئين او اللي عنده والديه واحد من الوالدين عايش يعني هنايا في اوروبا ولا. المهم هذه كريتير اللي بغى معلومات اكثر يمكن يكليكي عليها ويشوف. كومون انترودوير لو دوسي، كيفاش تدخل الدوسي نتاعك اون كومبليتون لو فورميلير اون لين. غادي تكمل واحد الفورميلير كاينه في سور انترنت، ولكن هذا الفورميلير هي disponible uniquement à partir des dates indiquées ci-dessus. يعني كتكون موجودة غير في المدة اللي راها محددة الفوق. يعني نتايا اللي راك ماشي أوروبي يعني غادي تكون موجودة من فيفري 2019. دروك واخا غادي نكليكيو عليها ما غاديش تعطينا الفورميلير، بصح غادي تعطينا دوطر كريتير اللي غادي نشوفوهم. ودايرين هنا ملاحظة
les étudiants qui souhaitent entamer une première année de premier cycle dans l'enseignement supérieur, veuillez sélectionner l'option bachelier première année proposée dans le formulaire en ligne. Au-delà, il vous suffira de choisir bachelier suite du cursus. بالنسبه اللي غادي يجي السنه الاولى غادي ملي غادي يدخل الفورمولير اون لين ملي تكون موجوده بطبيعه الحال قلنا في فيفري 2019 غادي خصو يدخل في لوبسيون خصو يدخل باشوليي بروميير اني خصو يدخل باشوليي بروميير اني. Attention des dispositions particulières concernant les études de premier cycle. كاين المهم مسائل اخرى بالنسبه للطلبه اللي بغاو تخصصات اخرى اللي هي موجوده هنا. autres anciens étudiants المهم هذه ماشي هي اللي كتهمنا. نمشيو عند فورمولير اون لين كتعطينا الفورمولير دو كانديداتور اون لين. avant de commencer votre candidature en ligne قبل ما تبدي لا كانديداتور قبل ما تبدي تعمر ديك الفورمولير خصك مجموعه من المعلومات. اولا تكونسلتي لي دات كي فو كونسيرن اللي شفناهم. شوفوا هنا les dates qui vous concernent هذه الحالة هما اللي كاينين هنا février. من بعد consultez la liste des documents à fournir en téléchargement avant de commencer votre candidature en ligne. نشوفوا هاد الوثائق اللي خصك تيليشارجيها. les documents à fournir اللي خصك تعطيهم. remarque importante دايرين ملاحظات مهمة. Les langues suivantes sont acceptées pour les documents et pièces d'identité, le français, l'allemand, le néerlandais. Les documents établis dans une autre langue doivent être traduits. La traduction devra accompagner l'absence. بالنسبة لنا المهم في المغرب إلا كانوا لي دوكيمون بالعربية خصهم يترجموا وملي تصيفطهم غادي كلشي خصو غادي يتسكانا وغادي يتصيفط بار انترنت. ملي غادي دير لهم الترجمة la traduction devra accompagner le document en langue originale. خصك تصيفط الدوكيمون اوريجينال حتى هو لان الا ما كانش الاوريجينال ما صيفطش معاها الاوريجينال كيكون الطلب نتاعك مرفوض le refus de dossier. Le diplôme contenant une traduction en français et en anglais complète et certifié par l'établissement où ce diplôme a été mis ne doit plus faire l'objet d'une traduction. إلا كانت مصاحبة يعني ترجمة بالفرنسي ولا بالانجلي ماشي ضروري يترجم. tous les documents doivent être chargés en ligne. ها هي هنا كيشيروا انه كاع لي دوكيمون خصهم يتصيفطوا en ligne. les documents envoyés par courrier postal par fax المهم les documents envoyés par courrier postal par fax ou par email ne sont pas pris en compte. يعني صيفطهم بطريقه اخرى راه ما ماخذين سواء صيفطهم في بريه عاديه ولا صيفطهم في فاكس ولا صيفطهم بار ايميل ما غاديش ياخذوهم بعين الاعتبار. sauf mention contraire dans le formulaire d'admission inscription les documents ne doivent pas être légalisés. يعني ماشي ضروري تليغاليزي الا كان هذاك الطلب موجود في الفورميلا. ملي تشوف الفورميلا غادي تشوف المسائل اللي خصها تليغاليزيها واللي ما خصهاش تليغاليزيها. les documents ne peuvent dépasser les 2 ميجا. بالنسبه لي دوكيمون تاعك خصك ما يفوتش الدوكيمون ما يفوتش 2 ميجا اوكتي. يعني كتشوف الدوكيمون تاعك شحال فيه نشوفوا لي بروبريتي نتاعو وكنشوفوا شحال فيه لا طاي. بحال هنا لا طاي ما فيهش يعني فيه 37 كيلو اوكتي ما خصوش يفوت هنايا 2 ميجا. les documents suivants sont acceptés ولي دوكيمون اللي تصيفطهم خصهم يا اما يكون عندهم ليكستنسيون تاع لي فيشي. كل فيشي الا عنده اكستنسيون بحال يكون الوورد كيكون عنده ليكستنسيون تاعو بوين دوك ولا بوين اكس دوك. هادو سون دي فوتو غادي تدخلهم كصور خص تكون عندهم ليكستنسيون يا اما هادي يا اما هادي يا اما هادي يا اما هادي. المهم شوف جي بي جي ولا جي بيج ولا بي دي اف ولا غادي نمشيو نشوفوا ليكستنسيون تاع الفيشي. كتعرف عاوتاني كتمشي تشوف بروبريتي يخص يكون عندك هنايا هذه هي الفيشي بحال هذا الفيشي راه جي بي جي يعني خص يكون وحده من هذوك اللي مذكورين هنايا يعني ما تعطيش شي اكستنسيون اللي ما موجوداش.
من بعد عندنا les déclarations sur l'honneur ne sont recevables que pour les activités ne pouvant pas faire l'objet d'attestation. Les déclarations sur l'honneur ne pourront donc pas être admises pour des activités entrant par exemple dans le cadre des études du travail ou des revenus. المهم كتكون عندك واحد ديكلاراسيون نشوفوا هاد ديكلاراسيون دونور كتكون عندك واحد الشهاده بالشرف يعني فيك دير هاد الشهاده بالشرف الى كنت درت شي نشاط اخر من غير الدراسه من غير العمل ومن غير دي ريفوني يعني شي حاجه كان عندك فيها دخل كدير هاد ديكلاراسيون كتعمرها جو سيني ا كومبليتي اون كابيتال ديرها تعمرها بالماجيسكول ا ماجيسكول المهم تعمرها بالماجيسكول سميتك بينما moi je suis signé déclare n'avoir exercé aucune activité académique et ou professionnelle durant la période allant de هذا مثلا الا كنت نقاطع الدراسه في واحد المده وما عطيت لهمش الوثائق اللي كتثبت بان ما كنت كدير الدراسه يعني ما بغيتش تقول لهم مثلا قريت وخسرت وما بغيتش تقول لهم بان ما كنت تقرا بغيت تقول لهم مثلا كنت تخدم ولا كدير هاد الديكلاراسيون نتاع سور لونور بشهاده بالشرف نتاعك بانه ما كنتش كتواصل الدراسه نتاعك مثلا كنت غير كتسجل بلا ما تمشي تواصل الدراسه نتاعك وكنت كتسقط يعني كتقول من الاحسن انني ما نصيفط لهمش هذاك لي زيشاك نتاعي بان ما كنت غير كنخسر يعني باش ما يقولوش هذا يعني المستوى نتاعو ضعيف مثلا ما بغيتش تصيفط لهم كتصيفط لهم هذه الشهاده وتقول لهم بان ما راني كنت ندير شي حاجه اخرى نخدم ولا المهم تعمر هذه سي نيسيسير كومونتي صافي سالينا مع هذه les documents à fournir sont différents selon votre situation et les études auxquelles vous souhaitez accéder. على حسب الدراسة اللي بغيتي توصلها المهم عندك مجموعة الوثائق اللي خصك تجيبها. حنا في هذه الحالة اللي كتخصنا هي البروميي سيكل اللي قلنا سميتو باشولي وفي المغرب كيسميوه ليسونس السيكل تاع الليسونس. غادي نمشيو ندخلو في هذا اللي هو راه كاين غير تحت منه هو هذا. Les documents pour le premier cycle bachelier. En règle générale, les documents suivants seront demandés pour un accès en premier cycle. هادو هما الوثائق اللي غادي يطلبوا واحد الفوتو ديدونتيتي واحد الصوره شخصيه اللي يكون فيها 3 سنتيمتر على 4 سنتيمتر ولو تيب دو فيشي كما سبقنا شفنا اس يكون بحال جي بي جي او لا بي دي اف ولا تيف ولا ار تي اف. une copie de votre carte d'identité verso ou de votre passeport. في لو كان تاع انت بغيت تجي من المغرب غادي دير لهم فوتوكوبي نتاع الباسبور. Diplôme de fin d'études secondaires plus équivalence si votre diplôme n'a pas été obtenu en Belgique. هي لو كان تاع المغربي خصك دير ديبلوم فوتوكوبي نتاع الدبلوم و ليكيفالونس اللي غادي تكون درتها. Les étudiants européens احنا ماشي اوروبيين ما خصنا diplôme d'études supérieures obtenu plus relevé de notes détaillées des études en question. تصيفط لهم هاد البكالوريا مع لي رولفي دو نوت. Attention pour tout diplôme obtenu depuis 2 ans. إلا كنت وقفت على يعني ديت الباك ومن بعد عاد بغيت تدفع تكمل الدراسة نتاعك في l'ULB plus de 2 ans, le diplôme définitif est requis. Si celui-ci ne peut être fourni, une attestation ou une demande de délivrance du diplôme sera nécessaire. إلا المهم إلا توقفت الدراسة هذه الحالة ما كتخصكش المهم إلا كان واحد توقف على الدراسة خصو يجيب واحد الشهادة بأنه ما بغاوش يعطيولو الدبلوم ولا شي مشكل. Preuve des activités académiques non diplômantes et des activités non académiques pour les 5 dernières années avec mention de la date. إلا كنت المهم توقفت على الدراسة خصك تجيب لهم وشنو كنت دير في ديك المرحلة اللي كنت واقف على الدراسة. واحد الليتر دو موتيفاسيون وهاد الليتر دو موتيفاسيون إلا طلبوا منك الجوري à la demande éventuelle du jury. Résumé des cours. كاين بعض الجامعات كيعطيو ريزومي نتاع لي كور كتمشي عند السيرفيس دي انسكريبسيون مثلا كنت سجلت في الجامعه في البروميير اني ولا في الجامعه يعطيوك واحد ريزومي ديال الكور. بالنسبه للليسي ما عارفش واش كيعطيوه ولا ما يعطيوهاش المهم هذا خصك تمشي تاخذ معلومات من عندهم. هذه الا طلبها الجوري même chose. Une attestation d'absence de dette délivrée par l'institution d'enseignement supérieur, université, auto-école, éventuellement fréquentée à partir de l'année académique pour les étudiants inscrits dans un établissement de la communauté française. إلا كنت كتقرا هنا في بلجيك وبغيت دير بغيت
بغيت تكمل الدراسه نتاعك اليو ال بي كيطلبوا لك تجيب واحد الشهاده بان ما عندكش كريدي، ما كيسالولكش شي حاجه جامعات اخرين. Dans le cadre des études contingentées de médecine, des documents supplémentaires seront à fournir lors des dossiers. هذه مسألة أخرى بالنسبة اللي بغا يدير شي واحد من التخصصات الآتية، يخصو وثائق أخرى يشوف هنايا صافي. شنو شفنا هنايا؟ صافي سالينا هنايا لي دوكيمون اللي خصنا، دوكيمون بوغ لو بروميي لو دوزيام سيكل ماشي ماستر، ماشي هذا اللي خصنا. كاين document supplémentaire si vous êtes un candidat ressortissant d'un pays non membre de l'Union européenne. اللي هو الحالة كاين حالة في المغرب كيدخل في هذا الإطار. Si votre diplôme de fin d'études secondaires est requis et que celui-ci n'a pas été délivré en Belgique, vous devrez également fournir une attestation d'équivalence. L'équivalence, si vous souhaitez accéder à la première année du bachelier ou si le jury facultaire estime devoir vous admettre dans une année du premier cycle, vous devrez également fournir le relevé de notes de votre dernière année d'études secondaires. المهم هذه إلا كنت مثلا درت الطلب لشي سنة أخرى سنة ثانية، si vous souhaitez accéder à la première année du bachelier، سواء يعني بغيت السنة الأولى نتاع لا ليسونس اللي هي باشولي، أو لا بغيت نتا شي سنة أخرى ولكن الجوري قال لك لا خصك دير السنة الأولى، يعني تما غادي يطلبوا لك لي روليفي دو نوت نتاع السنة الأخرى في سكوندير نتاع الليسي. يعني السكوندير هو الليسي عندنا في المغرب. Tout étudiant ressortissant d'un pays non européen a besoin d'un visa pour étudier en Belgique et vous devrez fournir une copie des hommes. المهم لا كونفيرماسيون كيطلبوا لك واحد لا كوبي نتاع الفيزا اللي كتكون خديتها. واش نشوفوا درك؟ شفنا هادي ديكلاراسيون سور لو مارش معها. نرجعوا هنايا عند le formulaire de candidature en ligne. شفنا les dates, شفنا les documents à fournir, هي اللي كنا عشنا دابا. Consultez les dispositions particulières concernant les études de premier cycle si vous souhaitez vous inscrire à un programme d'études contingentées. وشنو هما l'étude contingentée؟ هادو اللي قلنا دوك التخصصات إلا كنت باغي تسجل في هذا كتفهم صافي فتنا. Veuillez prendre connaissance des conditions d'accès pour études souhaitées. Si vous êtes un étudiant non européen et souhaitez accéder à la première année du premier cycle, les bacheliers, veuillez prendre connaissance des nouvelles conditions d'admission avant de déposer. خصك تعرف الشروط الأول قبل ما تديبوزي الدوسي نتاعك اللي هي غادي نشوفوها هنايا. نمشيو عندها مباشرة نشوفوا هاد لي كونديسيون شنو هي. Critères d'admission de la commission d'admission en première année de premier cycle des étudiants ressortissants de pays hors Union européenne. Attention, on a تحدير critères année académique 2018-2019 mentionnés sur réserve de modification. يعني هاد الشروط اللي دايرين هنا يمكن لهم يتغيروا فيما بعد. المهم لي كريتير دو ناتور اكاديميك، كاين مجموعه من الشروط الطبيعه اكاديميه، ومن بعد غادي نشوفوا بانما غادي خصك تخلص شي حاجه. المهم نرجعوا للشروط الاكاديميه والمعايير الأكاديمية de nature académique. Le candidat devra impérativement avoir obtenu 13 sur 20 de moyenne au diplôme de fin d'études secondaires pour lequel une équivalence au certificat de l'enseignement secondaire supérieur de la Fédération Wallonie-Bruxelles devra être obtenue avant toute inscription. Ceci ne concerne pas les IBE. هنايا بالنسبة باش تقدم بالطلب يخصك تكون جبت في لا موين جينيرال نتاع الباكالوريا نتاعك 13 على 20 امبيراتيفمون. يعني هذه لا نقاش فيها على حسب اللي كاتبين هنا في السيت، الله اعلى واعلم. خصك تكون في لا موين جينيرال عندك 13 على 20. مهمه هذه لانه راه دايرينها في لي كريتير باش يقبلوك. Critères d'admission de la commission d'admission en première année du premier cycle d'étudiants ressortissants d'un pays hors de l'Union européenne. هذه خصك تكون جايب اكثر من 13
مشينا لهذا السيرتيفيكا هذا غادي تلقاوه في فيديو اخر ماشي مهم. قلنا الشرط 13 على 20. Le candidat devra impérativement avoir obtenu 12 sur 20 au diplôme de fin d'études secondaires dans les matières directement en rapport avec la demande d'admission, à savoir la moyenne générale. النقطة العامة كتكون ولا المعدل العام كيكون 13 على 20 على الأقل. وكاين شرط آخر اللي هو 12 على 20 في المواد على حسب التخصص. أنا غادي ندير مثال هنايا. المهم كاين مجموعة من الأمثلة بالنسبة للدروا، اللاتر، بسيكولوجي، سيونس. أنا عندي المثال اللي كيهمني هنايا في لي سيونس ايكونوميك اي دو جيستيون. وشنو دايرين الشرط؟ تكون عندك 12 على 20 في هاد المواد اللي كاينين هنايا اللي هما دوزيام لونغ، ماتيماتيك، سيونس، لي فيزيك، شيمي، بيولوجي. المهم على حسب selon les matières au programme du diplôme de fin d'études secondaires، على حسب التخصص نتاعك. المواد العلميه اللي كتقراها خص يكون عندك فيها اكثر من 12. وفي دوزيام لونغ ما عرفوا شنو المقصود منها هنايا، لان حنايا دوزيام لونغ بالنسبه لنا في المغرب هي الفرنسي. المهم عندنا العربيه والامازيغيه يعني كلغه اولى، وعندك اللغه الثانيه هي الفرنسيه. اللغه الثانيه ولكن هي اللغه الاولى، يمكن هي اللغه الاولى، اللغه الاجنبيه الاولى، ولكن تعتبر اللغه الثانيه. يمكن كيقصدوا منها الفرنسي، الله اعلم واعلم، ولا لونجلي مانيش عارف. المهم هذه يمكن عاد خصها البريسيزيون يعني. السيونس المهم خصنا احنا عطينا المثال تاع ليكونومي. نمشيو مشينا هنايا النقطة الثانية اللي هو خصو يكون عنده 12 على 20 وعلى حسب يعني التخصص اللي بغا يكون عنده 12 على 20 في ديك المواد اللي هما هادو قلناهم. من بعد نمشيو s'agissant de critères relatifs au laps du temps écoulé entre l'obtention du diplôme de fin d'études secondaires et la demande d'admission. هنا كيتكلموا على المدة الزمنية الفاصلة بين الوقيته اللي حصلت على الدبلوم تاعك اللي هو في هذه الحالة البكالوريا والطلب نتاعك لهذا القبول في هذه الجامعة. كيقول لك le candidat ayant obtenu son diplôme de fin d'études secondaires au cours des 2 dernières années, actuellement en 2016-2017 ou 2017-2018, sera admis moyennant le respect des autres critères, notamment les moyens exigés. Les années d'études d'entreprise depuis l'obtention du diplôme de fin d'études secondaires devront en tout cas avoir été réussies. كيقول لك المهم على حساب اللي دا الدبلوم تاعو غير في هذا 2016 2017 2017 2018 يعني سواء العام الفائت ولا العام اللي قبله، يعني يخصو غير الشروط اللي فات اللي هي 13 على 20 في لا موين جينيرال و12 على 20 في المواد نتاع التخصص اللي بغاه. ولا كان المهم الدراسات اللي غادي يديرها من بعدها لي زاني ديتود دونتربريز دوبي لوبطونسيون السنوات اللي غادي يكون يعني الا كان واصل الدراسه نتاعو من بعد يخصو يكون نجح في دوك السنوات. يعني لذلك من الاحسن يجي مباشره من بعد الباك او لا ملي حتى الا كان الهدف نتاعو انه يجي لبلجيكا يعني خصو يجتهد باش ينجح، لان كيقولوا بانما يخصو يكون نجح في السنوات اللي بعد البكالوريا. Le dossier du candidat ayant obtenu son diplôme de fin d'études secondaires plus de 2 ans avant sa demande, actuellement avant 2016, sera soumis à l'appréciation souveraine de la commission. Les années d'études entreprises depuis son obtention devront en tout cas être réussies. كيقول لك الى الدبلوم تاعك ديتو اكثر من عامين هذه وبغيت تدفع كتولي لا كوميسيون هي اللي تاخذ القرار. يمكن يقبلوك يمكن ما يقبلوكش، يعني عندهم واحد قرار يعني سيادي ياخذوك ولا ما ياخذوش. يعني حتى ولا انك استجبت للشروط اللي قبل مثلا ديت فيها 13 وفي ذوك المواد اكثر من 12 ولكن عندك الدبلوم قديم اكثر من سنتين. وفي كل الاحوال كيقولوا بانه خصك تكون نجحت
يعني ملي واصل الدراسة من بعد كنت كتنجح ديك السنة. Le candidat en cours d'obtention du diplôme de fin d'études secondaires pourra être admis sous réserve d'obtention de celui-ci avec les moyens suffisants. وبالنسبة اللي راه عاد كيقرا كيدير البكالوريا كيكون يمكن يتقبل على حساب المهم خصو ينجح ملي ينجح سكوندير بوغ اتر ادمي سو ريزيرف دو حتى ينجح يعني يقبلوه على حساب دائما نفس الشروط 13 في لا موين جينيرال و12 في المواد نتاع التخصص. Des cas particuliers pour lesquels il est impossible d'obtenir tous les renseignements aux conditions visées ci-dessus pourront également être soumis à l'appréciation souveraine du jury. Le candidat devra apporter la preuve qu'il a bien déposé une demande d'équivalence auprès du service des équivalences de la Fédération Wallonne et Bruxelles en fournissant la preuve de l'exécution du paiement des frais administratifs à l'aide d'un document officiel émanant de son organisme bancaire. Toutes les informations concernant le service des équivalences de l'enseignement obligatoire devront être clairement identifiables. Si le dossier de candidat a déjà fait l'objet d'une analyse auprès du service concerné, il fournira une attestation de dépôt de demande d'équivalence. À défaut, tout autre document officiel provenant du service des équivalences mentionnant que votre dossier est en cours de traitement, qu'il soit en ordre ou pas, le candidat peut notamment fournir une copie du suivi en ligne de l'état d'avancement de leur dossier. De son dossier المهم على اي حال هنايا بالنسبه قلنا ملي تبغي تسجل غادي يطلبوا لك ليكيفالونس. الا كان عاد ما وصلتكش ليكيفالونس هما خصك تصيفط لهم واحد الدليل بانك دفعت ليكيفالونس. ملي كتسجل في تاع ليكيفالونس غادي يعطيو لك واحد النيميرو يمكن تاع السويفي نتاع الدوسيي وكيطلبوا لك حتى البروف نتاع البايمون كتكون خلصت واحد 150 اورو بالنسبه للسيرفيس ديكيفالونس. وراه كاين واحد الفيديو اخر اللي كيتكلم على هذا الشيء باسهاب. Attention, l'article 54 du règlement général des études prévoit la maîtrise de la langue française est requise. يعني خصك تكون تتكلم مزيان الفرنسي. هنا النقطة الثانية à compte sur inscription. Il est demandé aux candidats qui ne sont pas légalement domiciliés en Belgique ni assimilés à un étudiant belge de s'acquitter de la somme de 200 euros au titre des frais administratifs sur le compte intitulé frais admis hors Union européenne nom de la banque. هنا غادي باش هنا غير باش يتريتيو الدوسي نتاعك يطلبوا واحد 200 اورو. ديك 200 اورو بالنسبه هما الا ما يعني بالنسبه اللي غادي يجي من المغرب لان كاين هنا قالوا حالات اخرين ما كيخلصوش مثلا اللي هو ديجا دوميسيلي هنا في بلجيكا ولا اسيميلي اللي قلنا يعني ريفوجي ولا عنده واحد من الوالدين عايشين هنا ولا كاين شروط اخرين يعني يمكن يدخل لها الانسان يشوفها بالتفصيل. ولكن في غالب الاحوال خصك تخلص 200 اورو. وملي باش تخلص ديك 200 اورو عندك هنايا المعلومات نتاعهم. البنكه اللي تابعين ليها هي اي ان جي سميه البنكه والايبان نتاعهم هذا يعني انترناسيونال بانك اكاونت نمبر يمكن. المهم هذا هو النيميرو دو كونت تاعهم انترناسيونال وعندهم هذاك الكود بيك عاود نتاعهم هو هذا. وخصك تشير واحد لا ريفيرونس لابد انك دير يعني ملي تدخل لهم ديك 200 اورو علاش دخلتهم خص تقول لهم بانما فري ادمينستراتيف. تكتب هذه لا ريفيرونس فري ادمينستراتيف بي ا 1 اللي هي باشوليي بروميير اني HUE اللي هي اور خارج يونيون اوروبيان خارج الاتحاد الاوروبي. وكدير الاسم نتاعك لي نون برينون دو كانديدا الاسم العائلي والاسم الشخصي لاني ديتود دوموندي ودير السنه اللي راك باغي تقرا فيها مثلا باشولي بروميير اني ايكونومي على حسب التخصص اللي بغيت. قالك ce paiement constitue une condition préalable à l'examen du dossier par la commission spéciale d'admission BA1 bachelier première année يعني السنة الأولى في la licence. Attention, les frais de transfert internationaux sont à charge du candidat. المهم هما خصهم توصل لهم 200 اورو يعني خلصت عليها كانت شي زيادة خصك تخلصها عليها داكشي شغلك
كنت غادي تصيفطها بطريقه اخرى وغادي تخلص عليها. المهم هو خصهم يدخل لهم في الحساب 200 اورو. Le candidat apportera la preuve de ce paiement indispensable à la soumission à. المهم هما كيقولوا لك هذاك راه كونديسيون بريالابل، الا ما خلصوش ديك 200 اورو ما غاديش يتريتو الدوسي نتاعك، يعني خصهم الاول يقبضوا الفلوس. Le candidat apportera la preuve de ce paiement indispensable à la soumission de son dossier. Les preuves acceptées sont les suivantes. هما باش يعرفوا بان ما راك خلصت دفعت ديك 200 اورو، يخص تكون عندك عندهم واحد مجموعه من الوثائق اللي يمكن لها تثبت داكشي. يا اما هادو كلهم دايرين ويوي، يعني افي دي بي، اكستري دو كونت، relevé de compte ou la talon de virement postal d'un bureau de poste belge ou la attestation de la banque reprenant toutes les informations relatives au virement. هادو هما اللي مقبوله. وحده من هاد المسائل كتكون مقبوله، اما غيرها لوردر دو ترانسفير، موندا بوستال او لا، كلهم هادو ما مقبولينش. يعني باش ملي كتخلص ديك 200 اورو خصك وحده من هاد الخمسه اللي هنا الفوق. هذه هي البروف اللي يقولوا لك البروف بان ما خلص. Dans la mesure où ces frais administratifs ne sont pas remboursables en cas de refus d'admission ou dans l'hypothèse où le candidat ne finalisera pas son inscription par l'année qui nous visite, les intéressés sont invités à vérifier scrupuleusement s'ils remplissent les critères énoncés ci-dessus. كيقول لك بما انه ديك 200 اورو ما غاديش ترجع لك في كل الاحوال سواء قبلوك او ما قبلوكش، تاكد مزيان من المعلومات، من لي كريتير، من المعايير المطلوبه اللي هي شرحناها في البدايه 13 على 20 12 على 20. المهم تكون تبعت من البدايه باش تفهم علاش. Une seule demande d'admission peut être introduite par année académique. Seuls les candidats s'étant vus octroyer une équivalence partielle qui ne leur donne pas accès aux études pour lesquelles le dossier d'admission a été introduit ou ayant échoué à l'examen de l'entrée en polytechnique pourront voir leur dossier réexaminé par la commission en vue d'une éventuelle réorientation. مسألة أخرى ما تخصش بالنسبة اللي غادي لكم. صافي شفنا هاد المجموعة من النقاط هنايا. maîtrise maximum. نرجعوا هنايا للكريتير. Si vous êtes un étudiant non européen, vous serez invité à payer un acompte pour déposer une demande de candidature à la première année du premier cycle bachelier. Tout document demandant un acompte pour une autre raison n'émane pas de notre institution. هنا كيقول لك إلا كنت ماشي أوروبيا غادي خصك تخلص واحد لاكونت. لاكونت هي اللي تكلمنا عليها قبل 200 اورو. وكيقول لك يعني باش ما يعني ما يتمش السرقه نتاع الطلبه ولا يكون شي واحد يدير شي طريقه اخرى يقول لك بان ما غادي يجبد الدوسي نتاعك يديو. يعني هما ما كاينش شي طريقه اخرى باش غادي يديو منك فلوس اخرى من غير هذه اللي شاروا لها هذيك 200 اورو بديك الشروط. يعني اي طريقه اخرى يطلبوا لك فيها الفلوس عرف بان ما راها ارناك، يعني بغاو يشمتوك. نمشيو للنقطه الثانيه. Soumettre votre candidature. Pour permettre une gestion efficiente de votre dossier d'admission, nous vous invitons à être attentifs aux informations suivantes. Vous serez guidé tout au long de la procédure, informations et documents à fournir. Vous pourrez interrompre et reprendre votre travail à tout moment dans le respect du calendrier. Inscription premier cycle. هنا باش غادي دير الطلب نتاعك غادي تفوت. كنا شفنا وحده في الاول، نرجع لها نشوفها. كنا قلنا واحد الفورمولير هنايا. هاد الفورمولير اللي كيقولوا لك هنا خصك تعمرها، يعني غادي تعطيك بالتفصيل. في هاد الحاله ما كايناش، في هاد الحاله نتاعنا ما كايناش. علاش؟ لانه ما رحناش في فيفري. هاد الفيديو كيتسجل في 24 نوفمبر 2018، يعني ما راكش داخل في هاد لا بيريود اللي هي فيفري 2019 حتى لهادي. لذلك دايرين هنايا هاد الفورمولير اون لين ديسپونيبل اونيكمون ا بارتير دي دات انديكي سي دسو اللي هي الفوق، يعني هنايا يعني ما داخلاش. لذلك حتى الا كليكيت عليها غادي تعطيك حاجه اخرى اللي ماشي هي فورمولير. نشوفوا دوك لي كريتير نتاع نكملوا هنايا. المهم فو سوغي غيدي. غادي لا بروسيدور كتبدي كتبقى تعمر ويمكن لك توقف، يعني ما عمرتش كاع المعلومات. مثلا غادي يطلبوا منك تعمر سميتك، تاريخ الازدياد وفين ساكن، لادريس نتاعك،
ويمكن لك توقف في اي وقت، مثلا ما عندكش وثائق اخرى غادي توقف، وملي ترجع مره اخرى غادي تكمل على داكشي اللي بديتو. Inscription premier cycle. Les étudiants qui souhaitent entamer une première année de premier cycle dans l'enseignement supérieur, veuillez sélectionner l'option bachelier première année proposée dans le formulaire en ligne. Au-delà, il suffira de choisir bachelier suite de cursus. بالنسبه اللي بغى يسجل السنه الاولى كما الحاله اللي رانا كنتكلموا عليها هنا، غادي يسجل في لوبسيون، غادي يسجل باشوليي بروميير اني، لانه غادي يسجل في العام الاول. Assurez-vous de l'exactitude de l'ensemble des informations fournies ainsi que de l'adéquation des documents justificatifs. مهم تاكد من المعلومات. ما يطلبوا لك شهاده عقد الازدياد ما غاديش تصيفط لهم ملي غادي يطلبوا لك عقد الازدياد وغادي يقولوا لك خصك تابلودي، يعني غادي بحال تيليشارجي ولكن في لو سونس انفيرس تصيفطوا ليهم. غادي تصيفط لهم داك الدوكيمون اللي قلنا يكون ليكستونسيون تاعو جي بي جي ولا بي دي اف، ولا الا طلبوا لك تما عقد الازدياد ما تصيفط ليهمش البروف دو بايمون. كل بلاصه فين كتكون قرا مزيان وشنو راه كاين تما، ما كنتش فاهم مزيان شوف شي واحد يوقف معاك وباش تصيفط لهم الورقه المناسبه على حساب الطلب. Il est possible qu'un gestionnaire vous réclame ultérieurement des documents justificatifs supplémentaires. Dans ce cas, vous êtes invité à télécharger ces pièces le plus rapidement possible, dans un délai maximal de 6 semaines, en un seul et ultime téléchargement. يعني في هذه الحاله الا كان وقع شي غلط ولا يمكن واحد الجيستيونير، واحد اللي غادي يكون يشوف الدوسي نتاعك غادي يبان له بان ما تما غلط، غادي يتصل يصيفط لك يجاوبك في الايميل نتاعك ولا، وغادي يقول لك صيفط لنا واحد الورقه اخرى راك صيفط غلط. مثلا طلبوا لك التصويره انت صيفط له وقت الزياده ولا، غادي يقول لك وخصك تجاوبوا يعني تبقى تفيريفي دائما الايميل نتاعك باش الا كانت شي حاجه ولا تكون شفتها في الوقت. تبقى تفيريفي حتى السبام، يقدر تجيك شي حاجه وتمشي لك سبام ما تجيكش، يعني مثلا كان عندي الجيميل ولا يفوتها ديريكتومون للسبام، يسحب له شي فيروس ولا اتيستاسيون سور لونور. وكاين كدير ديك الا ما كانش عندك شي لي بروف وشنو كنت دير من غير الدراسه وهذه كدير لاتيستاسيون تاع سور لونور على الشرف اللي درناها قبل ما شفناها. attention cette attestation ne peut être utilisée que pour des activités antérieures non académiques ou des activités non rétribuées. مثلا فواياج، مثلا انت واحد لا بيريود كنت درت فيها بينما مثلا قريت ديت الدبلوم تاعك وعامين ما عندكش لي بروف بانما كنت كتواصل الدراسه نتاعك، او لا بغيت تكذب عليهم انت كنت تواصل الدراسه نتاعك وكنت كتخسر، وباش تنقص الاحتماليه نتاع الرفض كتقول لهم اودي انا كنت كنفواياجي ديك لا بيريود استغليتها في حياتي باش نمشي ندير دي فواياج، درت هنا ودرت هنا. تما كيطلبوا منك باش تدير واحد الشهاده بالشرف بانه بشرفي انه كذا كذا، وداك الدوكيمون كتقدر تيليشارجي تكليكي هنا وغادي يعطيك باش tout dossier incomplet à la date limite de dépôt de dossier fera l'objet d'un refus définitif. الدوسي نتاعك الا ما كانش كامل في لا دات ليميت غادي يترفض نهائيا، يكون الرفض النهائي. الدات ليميت اللي هي كنا تكلمنا عليها في افريل 2019. Nous vous recommandons donc d'être particulièrement attentif au suivi de votre dossier en ligne. Vous avez bien vérifié que le formulaire est complet. كيتسائلوا كيقول لك زعما واش شفت راك متاكد بان الفورمولير نتاعك كملتها داك اللي غادي تكون تعمرها اون لين. il n'y a pas d'erreur، ما درتش شي خطا. tous les documents ont été téléchargés ils sont lisibles. les documents اللي صيفط لهم كلهم يعني مقروئين، يعني ما ديرش ما خصهمش يفوتوا 2 ميجا، ما خصهمش يفوتوا لا طاي نتاعهم ما يفوتش 2 ميجا اوكتي، ويكونوا مقروئين، يعني تكون شي حاجه مقروءه ماشي دير لهم شي حاجه فلو ما بينه. Parfait. Il ne reste plus qu'à cliquer sur le bouton soumettre afin de nous faire parvenir votre demande. هاد الفيديو يمكن ملي كتكون تعمر يمكن ديرو اكوتي وتبقى مره كتشوف فيه باش تعرف، لانه غير هكذا بحال اللي كنتكلموا هكذا في الخيال يمكن تجيك شويه صعيبه، ولكن ملي غادي يكون عندك هذا الفيديو دايرو اكوتي وميم طون كتكون دخل ديك لا بيريود اللي يمكن تسجل فيها، يعني فيفري 2019 تكون دايرها اكوتي دير لونجسترمون ديك رومبلير لو فورمولير اون لين، كتدخل تما وكتبقى تشوف او فيغ ا ميزور كتبقى تفوت الفيديو وكتشوف فين شي حاجه ما فهمتهاش. ملي كتاكد بان كاع المعلومات دخلتهم صحيحات وطلع على واحد البوطون غادي يكون تما واحد البوطون سوميتر تكليكي عليها، تما غادي يمشي الدوسي نتاعك
صافي تما عاد يبداو يتريتيو الدوسي نتاعك. ماكسيموم من بعد 10 الاسابيع كاكبر تقدير غادي يصيفطوا لك ايميل ويقولوا لك الدوسي نتاعك فين راهم متبعين، ولا يعطيو لك شي رقم نتاع الدوسي. وملاحظه بالنسبه للايميل، الايميل نتاعك دير فيه واحد الايميل يكون يعني مهني. دير مثلا الاسم الشخصي والاسم العائلي، فهمت؟ مثلا دير لو نون برينون ودير ارobas جيميل ولا هوت مايل ولا فين بغيت دير ولا اوتلوك، يكون شي حاجه مقروءه. ما ديرش سوبر ستار ارobas المهم شي سميه اللي ما. Remarque, il n'est pas autorisé d'introduire plusieurs dossiers d'admission par année académique. ما تدخلش بزاف نتاع les dossiers en même temps. De toute façon, غادي خصك تخلص عليهم. Que faire après avoir soumis votre candidature؟ ملي صافي تكون درت ديكسومتر وخطيت على ديكسومتر، يعني صافي راك صيفط لهم الدوسي نتاعك. Si vous recevez un courriel email confirmant votre admission, vous devrez confirmer l'offre d'inscription et effectuer les dernières démarches pour finaliser votre dossier d'inscription. إلا وصلك واحد الإيميل كيأكد لك بأن ما راه قبلوك، كتكمل لا بروسيدور نتاعك نتاع l'inscription. Si on vous signale que certains documents sont manquants, vous devrez les télécharger en vous reconnectant à l'application de dépôt de candidature. يمكن الدوسي نتاعك ما يكونش كامل، غادي يطلبوا لك وثائق اخرى، غادي تعاود تيليشارجيها تصيفطها لهم. تولي ديك لابليكاسيون تاع ديبو دو كانديداتور غادي تكون تما تبقى تصيفط لهم لي دوسي اللي على داكشي. خصك تتبع الايميل نتاعك، تبقى تفيريفي ريغوليرمون الايميل نتاعك، تشوفو مره لا اقل مره في اليوم. Les étudiants en attente d'une équivalence de la communauté française de Belgique devront la soumettre à ce moment-là pour compléter leur inscription. يعني غادي خصك تصيفط ليكيفالونس، لان ليكيفالونس غادي يكونوا جاوبوك عليها في يمكن ابارتيغ دو 1er مارس 2019، تلاقى من 1 مارس 2019 يكونوا يجاوبوك. Les étudiants non européens devront soumettre une copie de leur visa à ce moment-là pour compléter leur inscription. صيفط لهم واحد الكوبي نتاع الفيزا باش تكمل التسجيل. Une fois votre inscription finalisée, vous aurez accès à votre portail étudiant, aux informations relatives au paiement des frais scolaires. Votre inscription ne sera validée qu'après réception du paiement. من بعد غادي يكون عندك لاكسي لواحد البوابه نتاع بالنسبه للطلبه باش غادي تكمل التسجيل نتاعك، وغادي تكمل عاد الخلاص، لان الخلاص ديك 200 اورو اللي تكلمنا عليها قبل، هذيك راه غير باش التريتمون تاع الدوسي نتاعك. صافي مشينا كملنا سالينا مع هذيك. شفنا soumettre votre candidature pour permettre un officiel ce dossier admission. Les étudiants qui souhaitent entamer une première année formation sur l'exactitude et les possibles gestionnaires en client, attestation optionnelle, date limite, niveau recommandé, pas autorisé. صافي هذه اللي شفناها سالينا معها. شنو باقي اخر؟ critères d'assimilation, ancien étudiant. بغيت نشوف لي فري دو بايمون، يعني صافي هذا من ناحيه تاع التسجيل هذاك الشيء اللي غادي يكون. قلنا غادي يبدا من فيفري 2019 حتى لافريل 2019، وتكون قبلها تكون بعد من الان، يعني تكون دفعت الطلب نتاع ليكيفالونس لهذاك السيرفيس الاخر اللي تشوفوه في فيديو اخر. وهنا وملي غادي تكون تفتحت في هاد لا بيريود غادي تكون تفتحت هاد فورميلار اون لين، غادي تبقى تعمرها مع المعلومات اللي غادي يطلبوها منك. وغادي نشوفوا البايمون، يعني نشوفوا هنا شحال غادي تخلص. droit d'inscription، ندخلوا البايمون.
paiement droit d'inscription. شوفوا شحال كتخلص هنايا. droit d'inscription. Inscription bachelier premier cycle et master second cycle. Si vous avez la nationalité, إلا كان عندك la nationalité, احنا ما عندناش la nationalité. عندنا la nationalité ولكن الأغلبية ماروكان. إلا عندك nationalité d'un pays membre de l'Union européenne, داخل في الاتحاد الأوروبي تخلص هذه. d'un pays qui n'est pas membre de l'Union européenne mais répondait à l'un des critères d'assimilation, تخلص ماشي أوروبيا ولكن داخل في لي كريتير d'assimilation كتخلص حتى هي 835. هاد لي كريتير d'assimilation يمكن غادي نلقيو عليه واحد النظرة ولكن غالبا ما تخصنا. d'un pays qui n'est pas membre de l'Union européenne uniquement pour les étudiants non assimilés, droit d'inscription majoré. كتخلص droit d'inscription majoré. نلقي واحد النظرة على هاد لي كريتير d'assimilation. Assimilation à un étudiant ressortissant de l'Union européenne. Si vous répondez à un des critères ci-dessous, vous serez, pour toute question d'admission ou inscription, assimilé à un étudiant ressortissant de l'Union européenne. كاين بعض الحالات اللي كتعتبر بحال الا طالب اوروبي، وديك الحالات هي اللي غادي نشوفوا هنا كريتير اي دوكيومون افورنير. لي كريتير غادي نشوفوا هنا لي كريتير منما نتاع باش يعتبروك étudiant assimilé. كاين واحد الفيشي PDF critères d'assimilation باش تعتبر assimilé. L'étudiant bénéficie d'une autorisation d'établissement ou a acquis le statut de résident de longue durée. يعني كتكون عندك اكثر، عندك certificat d'inscription au registre des étrangers séjour illimité، تكون عندك l'illimité هذه غالبا ما كاينه. المهم عندك 5 سنين اكثر من 5 سنين. هذه غالبا اللي يجي من المغرب راه ما عندوش، يعني فهمت بلا ما ندير فيها. père ou mère ou tuteur légal d'une autorisation d'établissement. إذا كان أحد الوالدين عنده واحد الإقامة de longue durée كلهم غالبا فيهم هذه 5 سنين. إذا كان conjoint ou cohabitant légal bénéficiaire، هذه حتى تجي من اللي تجي لبلجيكا يمكن تشوف واحد الحل من هذه الحلول، ولكن في هذه الحالة ما غاديش تسجل مباشرة في الجامعة، غادي دير حاجة أخرى، مثلا غادي دير اللغة وما غاديش تسجل داك العام الأول في الجامعة، وتشوف شي حل من الحلول اللي كاين هنا. إذا كنت ما قادرش تخلص، لأن باش غادي تخلص العام الأول راه كاين شي 4175 ولا غادي نشوفوها من بعد. l'étudiant est réfugié إلا كان réfugié، إلا كان أحد الوالدين ريفوجي ولا أباتريد ما عندوش وطن، ما عندوش شي ناسيوناليتي، bénéficier de la protection subsidiaire، كان يستافد من شي مساعدة. conjoint ou cohabitant légal et réfugié apatride ou bénéficier de protection. L'étudiant est autorisé à séjourner plus de 3 mois en Belgique et exerce une activité professionnelle. père ou mère est autorisé à séjourner en Belgique et exercer une activité. إلا كان أحد الوالدين أو لا اللي غادي ياخدك اون شارج، يعني كيدير واحد une activité professionnelle، يعني خدام هنايا. المهم يكون خدام هنا أحد الوالدين ولا التيتور نتاعك هنايا، يمكن يعني في هذه الحالة ما غادي تخلص غير 835. وفي الحالة نتاع أخرى اللي كاينة هنايا l'étudiant est autorisé à séjourner plus de 3 mois en Belgique et exerce une activité. هذه اللي قلت يعني مثلا العام الأول ما غاديش تسجل، ولكن فيها ريسك أنه يعطيو لك تكيتي التيريتوار يعني ما يقبلوش. المهم إلى داك الشيء قرر يرجع عليك، إلا جي ملي تجي هنايا يعطيوك الفيزا وتجي، إلا ما بغيتش ما عندكش الإمكانيات وبغيت دير اللغة، تمشي دير اللغة مثلا دير الفرنسية ولا دير النيرلاندي ولا دير اللي بغيت، تسجل العام الأول في اللغة، وفي نفس الوقت تمشي تشوف مع شي واحد باش يدير لك واحد الكونطرا. وشنو كيطلبوا تيتر سيجور دون فاليديتي سوبيريور ا 3 موا، يعني غادي تكون دفعت البلدية وعطاوك الكارطة، كيعطيوك الكارطة صالحة عام. contrat de travail ou attestation professionnelle de l'employeur au nom de l'étudiant، يعني هذا غادي تبدا الدراسة نتاعك في العام اللي من بعد،
يعني غادي تجي واحد العام هنا والعام اللي بعدو غادي تدفع الدراسه. ما يمكنش تكون درت هذا الشيء وانت عارف في contrat de travail, fiche de paie au nom de l'étudiant dont le montant minimum correspond. المهم هادو تفاصيل اخرى حتى ملي تجي هنا يمكن لك تشوفهم. يعني تكون خدمت وعندك في 6 شهور الاولى كتفوت 6 شهور على 12 اللي هو عام. تكون عندك فيها اكثر من النصف نتاع الدخل الشهري garantie fixée par le Conseil national. المهم هادو هما اللي قلنا لي كريتير داسيميلاسيون. كاين امور اخرى كونجوان او كوابيتون ليغال، هادي عاود نفس الشيء خص تكون هنايا وتكون سواء عايش مع شي واحد ولا عايش مع شي وحده ودا يكون بلجيكي داك الطرف الاخر ودير معاه كوابيتاسيون كتسمى كوابيتاسيون ليغال وكتشوف الشروط نتاعها. ليتيديون اوتوريزي ا سيجورني bénéficier de revenus de remplacement. Le père ou mère ou un conjoint cohabitant l'étudiant est pris en charge par le CPS. هادو كلهم يعني حتى تكون هنايا عاد بشو CPS ولا بشو CPS père ou mère ou tuteur conjoint cohabitant légal l'étudiant est boursier ولا كان عندك شي جيت بلا بورصة عاوتاني هذيك حاجة أخرى حتى هي يعني تخلص غير titre de séjour d'une validité supérieure à 3 attestation de bourse. كان عندك ديك لابو تخلص غير 835 اورو في العام. دبلومات عاوتاني هذه مسألة أخرى. être autorisé à séjourner plus de 3 mois en Belgique sur base de statut de résident de longue durée acquis dans un autre État membre de l'Union européenne. Titre de séjour de validité, document attestant le statut de résident longue durée. كنت من بلاد أوروبية. صافي شفنا هاد لاسيميلاسيون اللي هي قليل اللي غادي يكون داخل فيها. المهم بيي كي ني با مومبر دو لونيون اوروبيان اونيكمون بور لي ستوديون نون اسيميلي، هي هادي اللي غادي تكون غالبا المغاربه اللي غادي يجيو. نشوفوا هنايا étudiants de nationalité hors Union européenne non assimilés aux étudiants européens. Étudiants inscrits à l'université pour la première fois يعني داروا نتاع هاد السنة ولكن حتى السنة المقبلة غالبا تكون هكذا لأن هذه سنوات كانوا يطبقوا نفس النظام. باشوليer master vous êtes un étudiant issu d'un pays dont la nationalité est reprise dans l'annexe. إلا كان الاسم إلا كانت المهم بالنسبة للناسيوناليتي نتاع مغربي راه كاينة في هذا غادي يقول لك إلا كان البلد نتاعك في هاد لانكس دخل تشوفها ما كاينش تما مغربي المغرب دخلت هنايا vous êtes un étudiant issu d'un pays dont la nationalité est reprise dans l'annexe 1 circulaire غادي تخلص 4175 اورو للعام السنة الأولى على الأقل. وكاين هنا ماستر سبيسياليست هذه خطينا بها دكتوراه خطينا بها. دونك غادي نشوفوا هنايا هنا هاد السيركولير هذا étudiant inscrit avant ولا الطلبة اللي مسجلين قبل هاد السنة. احنا ما خص يعني اللي يهمنا في هاد لاباج كلها هو هذا vous êtes un étudiant issu d'un pays dont la nationalité est reprise dans l'annexe. غادي ندخلوا لهاد l'annexe ونشوفوا بان ما راحنا كاينين تما. هاد السيركولير هادي كل عام كيديروا سيركولير 2014 2015 2016 باش تعرف شحال غادي تخلص. غادي نشوفوا لهذه اخر وحده دارت اللي هي دارت في 20 فبراير 2018 ندخلوا ليها كيخرج لنا واحد شنو هذا بي دي اف الفيشي بي دي اف سيركولير نيميرو هذا فبراير شون دابليكاسيون فين كيتستعمل. المهم montant des droits d'inscription majorés. Les droits d'inscription majorés des étudiants non finançables en raison de leur nationalité. حسب الناسيوناليتي تاعك كتخلص هاد 4175. Étudiants redevables des droits majorés sont redevables des droits majorés. Tous les étudiants ressortissants d'un pays repris à l'annexe 1 qui s'inscrivent à un programme de premier cycle et qui remplissent une des conditions suivantes. هو عندنا هنايا المغرب
Maroc راه في l'annexe 1 liste des pays. يعني غادي تخلصها سانسكريف بور لا بروميير فوا دون ان سيكل ديتود. الا كنت غادي تسجل اول مره في واحد السيكل ديتود اللي هو لو كان تاع حدات الباك وجاي باش ديرها سانسكريف ابري اون انتررuption دون ان سيكل ديتود سانسكريف au sein d'un même cycle un programme d'études en vue de l'obtention d'un grade académique différent de celui qui aurait été octroyé au terme du programme d'études auquel l'étudiant était précédemment inscrit. Se réinscrire pour un même cycle d'études alors qu'un minimum de 75% de crédit du programme annuel de l'étudiant n'a pas été acquis à l'issue de l'année acquis. هذه مهمة هذه النقطة هذه. المهم غتخلص 4175 العام الأول وإلا إلا ما نجحتش 75% هنا كيتكلموا على واحد السيستم كيتسمى لي كريدي ما عرفتش المغرب واش كيسمى المهم في النظام اللي قريت فيه انا ما كانش هاد لي كريدي. المهم هنا عندهم العام تقريبا العام فيه 60 كريدي العام فيه 60 كريدي وهاد الكريدي بحال باش يسهلوا ترونسفير واحد قرا في بلاصه في بلاد اخرى في الاتحاد الاوروبي باش يسهلوا داك ترونسفير تاع لي زيتيديون داروا لهم هذا السيستم تاع لي كريدي. هاد الكريدي تقريبا ملي غادي تجي ملي غادي تسجل العام الاول غادي يكون عندك 60 كريدي وكل كريدي فيه تقريبا 24 ساعه نتاع لي كور وكاين لي تي بي وكاين كل حاجه وشنو كاين مثلا ماده تلقى فيها 6 تاع لي كريدي كاين ماده تلقى فيها 2 تاع لي كريدي كاين تي بي فيه كريدي ولا 2 ولا 3 وهكذا. المهم غادي تجمع 60 كريدي. الا ما نجحتش اكثر من 75% من لي كريدي نتاعك يعني 45 كريدي غادي تضطر انك تخلص هذه العام اللي من بعده. هذا على حسب الفهم تاعي والله اعلى واعلم. Se réinscrire sur un même cycle d'études alors qu'un minimum de 75% des crédits du programme annuel de l'étudiant n'a pas été acquis à l'issue de l'année académique précédente. إلا ما نجحتش أكثر يعني إلا مشيت سجلت العام الأول وما نجحتش أكثر من 75% اللي هي 45 كريدي من داك العام وجيت العام اللي بعدو بغيت تسجل مره اخرى اللي كتسمى لا ريانسكريبسيون ملي غادي تجي تسجل غادي يقولوا لك تخلص لنا عاوتاني 4000 في حين انك الا نجحت اكثر ب 75% غادي تخلص غير 835 اورو 835 اورو عوض 4000. يعني العام الاول ضروري انك تخلص 4175 ولكن الا ما نجحتش داك العام الاول ما نجحت ولكن الا ما نجحتش كاين زوج الحالات يا اما غادي تكون نجحت اكثر من 75% تاع لي كريدي وفي هذه الحاله ملي غادي تعاود تسجل غادي تخلص 835 اورو والحاله الثانيه الا نجحت اكثر اقل من 75% تاع لي كريدي يعني العام تاعك خاسر فيه يعني خسرت ما نجحتش ولكن عندك اكثر من 75% في هذه الحاله غادي تخلص غير 835 اورو. الحاله الثانيه الى نجحت اقل من 75% تاع لي كريدي في هذه الحاله غادي تعاود تخلص 4175 اورو. يعني الا جيت العام الاول خصك تقرا باش على الاقل العام اللي بعدو ما تسجلش بزاف. نشوفوا عاود شروط اخرى صافي انا باشولي. المهم هذه هي اللي غادي خص تخلص. نظن راني فت اولا الفيديو راه كان طويل ولكن راني خديت تقريبا كان داكشي. المهم راه بالتفصيل الممل ماشي تقريبا. الا كان شي سؤال ولا يمكن ديروه يمكن نطرحوه بطريقه اخرى ونحاول نجاوب عليه.